السلام عليكم، مرحبا بكم. هاد النهار عندي فيديو جديد. هنايا غادي نوجد معكم واحد المسمنه ديال الفران. المهم ديروها مسمنات ولا ديروها مسطيلات ولا سيجارات ولا اللي بغيتو. الطحين انا عندي واحد الكيلو ديال الطحين هنايا déjà خويتو، كل مغربل ومقاد. وهنا عندي الخل الابيض، هنا عندي الزيت الرومي، وهنا عندي الملحة على حسب الذوق، وواحد المعلقة ديال السكر. بسم الله. وهنا عندي الزيت اللي غادي ندير منه واحد 3 ديال المعالق، حيت هاد المعلقة صغيرة، كانت كبيرة ديروا جوج، فهمتوني. ونخلي جوج ديال المعلقات الصغار، ماشي صغار ماشي كبار، صافي. والماء على حسب الخليط، على حسب العجين. المهم ما تجيش جارية وما تجيش قاصحة. بسم الله. الماء عادي، ما هو لا سخون لا حتى شي حاجة. المهم غير كنجمعوها، ما كندير لكم حتى شي حاجة، وكنغطيها بالبلاستيك ونخليها هي كتدير راسها ديال براسها. هانتوما صافي. غادي نجمعها ونوريكم القوام ديالها ونغطيها ونخليها حتى نوجد العمارة ديالي. وهنايا الخضرة اللي غادي نعمر بها المسمنات ديالي اللي نشارك معكم. المهم مسمنات ولا سيجارات، المهم العجينة كتجي بحال العجينة ديال المسمن، وانتم ديروا بها اللي بغيتو. هنايا البصله، حيت انا عندي كمية. هنايا البصله هانتوما كتشوفوها هي قبالتكم، واحد 6 ولا 7 د البصلات هكا، ماشي كبار بزاف. هنا خيزو، هنا 3 تاع القرعات، هما 3. عاد نقطعهم على جوج وغنديرهم هنا في الهاشوار. وهنا الصدر تاع الدجاج، اللي ما بغى صدر الدجاج يدير الكفتة ولا الطون ولا اللي بغيتو. المهم هانتوما غادي نفرق هادشي هنايا على جوج، وكله غنضربو بال hachoir. هذه حتى هي غنضربها بال hachoir بلا ما نقطعها رقيقه وصافي. وندوز نشحرهم مع شوية ديال الزيت والتوابل اللي غادي نخلي لكم تشوفوه. كتجي معلكه وكتجي بنينه بزاف، بدون شحمه، بدون كيسو. اللي بغى يدير الكيسو يديرو، اللي ما بغاش بيرو. انا كنديرها بلاش وكتجي زوينة، كتجي ديك البصيله معسله وداك الشيء، كتجي رائعة. نتمنى تعجبكم، وها نتوما معايا حتى الاخر. دابا ها هما هنايا، هنا القرعة وخيزو والبصله، نخليهم يتشحروا شوية عاد نزيد الدجاج. الدجاج هذا انا طحنته، ماشي جبته مطحون كما وريتكم، يعني غير fileté تاع الدجاج. بيتشوغه ها هي. هانتوما هنا دابا درت الدجاج، شفتوا كي ولات مقلية. غادي نزيد واحد القطيره تاع الزيت البلدي، وغادي نزيدها التوابل اللي غادي نشارككم معاكم. هنا الشرموله ديالي من بعد ما تقلات مزيان وتقادت. هنا عندي فلفله حمراء هي اللي التحميره. هنا عندي راس معلقه صغيرة تاع السكينجبير هذا، وهذه الثومه كارصه ولا بصله كارصه اللي بغيتو. المهم هذه الثومه، هنا الكمون، وهنا الزعتر، وهنا المعدنوس. واللي نسيت ما حطيت لكمش هنا هو الحامض، حامض مصير. حكوه ولا طحنوه ولا قطعوه قطعوه. المهم اللي ما بغاش القشرة ديالو عصر داك الدخلاني ديالو، داك اللب ديالو ويديرو، كيجي بنين بزاف. المهم هادو هما التوابل، انا درتهم حتى طفيت باش ما كيتبدلهمش المذاق وكيبقاو في المذاق ديالهم. هانتوما بسم الله. المهم اللي بغى يدير الزيتون ولا الشامبينيون ولا شي حاجة، انا هادشي اللي عندي هنا دابا هو هذا صافي. هكا وكما قلت لكم شوية ديال الزيت البلدي ونخلط، خلطوها مزيان وخليوها تبرد. وبعد ما نوجدو العجينة ديالنا نبداو نعمرو. بسم الله على بركة الله. كتجي رائعة وكتجي بنينه بزاف. اللي بغى يدير واحد الكنوره تاع الدجاج يديرها. صافي غادي نخلطها مزيان كما قلت لكم، وغنزيدها الحامض مرقد. غادي نجيب الحامض ها هو، انا غادي نقطعو رقيق ولا نحكو بالحكاكه ولا نضربو بها شوية، وغادي نديرو هنايا حتى هو كيعطي واحد المذاق زوين. كتجي هاد المسمن بحال البسطيله ديال الحوت وهو غير الدجاج. دابا العجينة ديالي من بعد ما ارتاحت، هانتوما شوفوا كتجي رطبه، واخا ما كندلكها ما والو، كنت كندهنتها بالزيت وغطيتها بواحد البلاستيك وخليتها ها هي هنايا. باش غادي نفرقها عندي المايزينا النشا وعندي الزيت الرومية، هادشي باش غادي نديرها. او ما نديروش الزيت بزاف. المهم انا تشوفوا هنا كويرات كبارين، انا نديرهم مسمنات كبارين وعاد من بعد نقطعهم باش نهز باش نعمر. صافي غادي نفرقهم مسمنات وغادي نشارك معكم. المهم راه قاصحة العجينة شوية، ضروري خاصنا نمشيوها مزيان ونطلقوها. هادو نغطيوهم راها كترتاح بزربه بزربه، كتطلق اكثر الا كان الطحين مزيان ما كيتقطع ما حتى شي حاجة. المهم نرقوها حتى تبان لنا الرخامه يجي رقيق هكا. بحال هكا كنتصامر عليها. شفتوا ما كنديرش الزيت بزاف، غير كندهن يديا وصافي وكنرقق. بالنسبة للشكل ديالها راكم عارفين مسمنه، ماشي الملوي، المربع. كاين اللي كيقولوا الرغايف، كل واحد شنو تيقول له. المهم المسمن المورق المربع ماشي المورق، بحال هكا. نرقوا لها الجنيبات ديالها مزيان والوسط هكا نمشيوه. هادو كيتقطعوا معليش. باش ما نطولش عليكم غنديرها وحده ونسالي هكا، والزيت بحال هكا عادية هكا مسمنه عادية. هانتوما صافي غنتسامر عليهم كلهم بحال هكا. وديك الساعات غنولي نبدا من الاولى، اللي فرقتها هي اللي غادي نطلقها ونقطعها باش نعمرها بحال هكا. هنايا رققتها ها هي كما كتشوفوا، وهنا غادي نقطعها بالجراره، يعني علاش ما بغيتو تقطعوها على 4 ولا على 6 على حسب شنو بغيتو، واش صغيورين ولا كبار ولا كل واحد وشنو بغا. المهم انا غادي ندير هكا وغادي ندير هكا، يعني جات على 6، ها 3 ها 3 بحال هكا. دابا اللي بغينا نديروهم سيجارات هكا غادي نديروهم، بغينا نديروهم بسطيلات غادي نديروهم على حسب شنو بغيتو. انا غادي ندير هكا، بسم الله، بحال هكا غادي ندير ليهم. وغادي ندير في الطاوه ديال الفران، ملي غادي نديرهم في الفران غادي نشرطهم بحال هكا بشي مميز ولا شي حاجة على هذا الشكل. المهم نتمنى يكون واضح. العمارة كتكون بردات الشرموله ديالنا، ها نتوما ساهلين والشكل كيجي رائع والبنه هذا. وهنا واخا يبقاو محلولين هنا ما غادي يخرج حتى شي حاجة. هكا صافي. هذا هو الفيديو، كنتمنى يعجبكم. المهم نخليكم مع الصور في الاخر، غادي نطيبهم وغادي نشاركهم معكم في الشكل النهائي ديالهم ان شاء الله. وهنايا كنبقاو نشرطوهم بحال هكا بهاد ال cordon، بهاد ال couteau هاد كنقطع به انايا حيت ما عنديش ciseaux. صافي هاد الفليحات اللي بغى يديرهم هكا يديرهم، واللي ما بغاش كيديرهم بشكل اخر. المهم انا كندير لهم بحال هكا، وفاش كنكملهم كندهنهم بالبيض وكندردروا عليهم اما الجنجل الابيض اما الكحل اما الشيه. انا غادي ندير لهم الشيه، هذه بذور الشيه حتى هي زوينة، شوية راه فيها زوينة غسلتهم عاد كتصاوب. ايوا المهم هذا هو هذه هي المسمنات ديالنا ديال الفران، السيجارات ديال الفران. هادو عجينه المسمن سميوها كما بغيتو، خدموا بها كما بغيتو، حتى البسطيله بها كتجي زوينة. عاد انا راه ما خليتهمش ارتاحوا بزربه، كنت زربانه عليهم. كل ما كيرتاحوا كتجيكم العجينة مقرمشه وفتية اكثر، كتجي بحال الورق، بحال معجونه بالزبده وهي بلا زبدة. هادشي اللي كاين. المهم هانتوما كنتسامر عليهم كلهم بحال هكا. كاين شي لقطات اللي حيدت لهم الصوت كان فيهم الصداع، راكم عارفين هادشي اللي كاين. هانتوما كلهم كملتهم بحال هكا. الفليحات كما بغيتو ديروا لهم، اما ديروا غير جوج شرطات في الوسط اما بحال هكا. صافي ملي كنكمل الصينية ديالي كندير واحد، ها هي البيضة ضربتها، درت معها قطرات ديال الخل، صفر د البيض، درت معها قطرات د الخل ولا حليب ولا اللي بغيتو، وكندهنوهم. وغادي ندير الشيه ديالي، بذور الشيه. هانتوما يا هادي عاد وريتها لكم. ايوا قبلوا على هذا الفيديو صافي كما جاكم قبلوا عليه. ايوا هادشي اللي كان. هانتوما نتسامر عليهم كلهم ندانهم. واحد اللقطة صورتهم لكم في الفران وما جبرتهاش، تمسحات ليا ما عرفتش علاش. المهم في الفران خاصهم نشعلهم من الفوق ومن التحت، وما تديرهمش الفوق ما ديرهمش لتحت، باش كيطيبوا على خاطرهم وكياخذوا داك القرمشه، داك المايزينا اللي فرقنا بها كتبقى تورق، يعني ديك الوريقات ديالهم كيجيو مقرمشين بحال دايرة شي كرواصه ولا شي حاجة. وهذا هو الفيديو ديالنا، وكما كنقول لكم هذه بذور الشيا هي وريتها لكم كلشي كيعرفها. هادشي اللي كان، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وشكرا لكم. الى فيديو اخر ان شاء الله.